ازعل جد على السودان. يا سلام. امامك خضرة من شره ومولع برسم بره. يا سلام. برج ايفل فريد مرة، وين الساقيه والواسوق؟ يا سلام. وين روعه جبال مرة؟ يا سلام، يا سلام، يا الله. وينهم؟ يا هذا السودان مليون ميل مناظر روعة يا مسكين، كفانا النيل وضفة خدارة مد العين، كفانا نخيل ونخلة براها ركن فوق قمريتين، كفانا تبلد شال الشيل عشم داخرينه عطشانين، كفانا البان، كفانا البان بيدنا يحاكمونا في الرقصة ويشيل شبال من الموية وتطير في التانية عصفورتين. كان رسام كده ارسم لوحة، كان فنان كده ارسم زول كبير في السن ولابس ثوب وجلابية، جاري عليه طفل يافع بيناديه يا بجيب 100، ابوه يقول له بس من وين؟ كده ارسم شافعة في التسريح بدقوها وبتتبكى، بدقوها وتزيد صياح. يا اخي كده افتح قوس وارسم عازة لابسة الثوب ومريم والسعن والروب، كده ارسم شيخ يداعب سبحة اللالوب وخيط الفجر بان يا دوب وختم جزئين ووشه سراج وعادل راسه احلى مزاج، ولاد انتاج يصبح يمه كيف الحال وكيف يا حاج، وامه هناك مع الواقود ملانة عجاج، كده ارسم صاج وباب نفاج قصادي نقول له فوق اللين، كده ارسم يا سلام. كده ارسم شله متلمه وصغارا فرحوا بالجيه واصلا كانوا فرحانين، كده ارسم شفاع الحلة وقت يبنوه بيت الطين، كده ارسم بس بيوت الطين ولون الطين وريحه الطين ويا الطين، ومقتنعين قناعات فينا من قمنا وهذا السودان وشفنا جماله في اللوحات، ده حالته الراسي من انسان، فما بالك اذا السودان بريشه المولى وجه افريقيا في الخرطة، كمان المولى هو الختاه يا قلب الله. افريقيا، خط نقطة وخليني نعنون معرض اللوحات، بلد لقطة، الله. بلد جنة، بلد وطاطا مصلايه وسماها الدين، بلد في كل باب سبحه، بلد لا لوبه يا هدين، بلد تحتاج مداد الكون كبر لوحين عشان تكتب عن الفيها وما ظنيت توفيها وبيفضل دين، وارسم يا اخي ما شئت عدا الاقصى وباستثناء الحرمين، وحات المولى لا يوجد، وحات المولى لا يوجد اجمل يا اخي من النيلين. وقت يتقالدوا يبكوا يبلبل تودي دمع العين، وقت يتوحدوا يمشوا يروقوا في الطم العكران، يشقوا الدنيا متصافين. هذا السودان بلد واحد وفد واحد، وما في الدنيا منه اثنين، وما في الدنيا منه اثنين. ومدوا خيالك يا مسكين قدر ما اديته وديته، عشان هذا البلد يا زول ما بتخطوا بين قوسين تقول والله شعاع الشمس عزيمة وراده ما بتلين. هذا السودان بلد واحد وفد واحد، وما في الدنيا منه اثنين، يا سلام. وما في الدنيا منه اثنين. ما.